شوف عيل شوف عيل. تفضل تفضل تفضل. شوف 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 هودة شوف هودة شوف هودة. الحين هاي نسميها مزرعة. لا تغلط على مزرعتي. هاي تسميها لا تغلط على مزرعتي. تعال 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 ارباب. تعال تعال والله تعال تعال. والله طيب والله طيب. شو طيب؟ والله حبيته. والله اسمعني اسمعني. شيل يدك شيل يدك شيل يدك اسمعني. خلاص والله خدني. شو عشان خاطري؟ ضيوفي برا والله. شوف ها ريال برا. عشان خاطري. شو الوسخ؟ شوف استحي داخل نوسني وريحة المكان برياني. ليش؟ والله مالانا صديق best friend. Today gave me biryani. Okay. صديق وبرياني صديق biryani gave me food while Shosha party. بعد بعد. والله العظيم 5 minutes. والله العظيم 5 minutes. هالمكان ما يتنظف قسم بالله. والله بالقليل. انا اساعده. اوكي. والله اساعده. شبل مشرقه شبل بولي. جو. يلا خلاص يلا خلاص. شو رأيك؟ هاي الطيور اللي آه.